سميتني باغو مصطفى، خدم مع هاد الناس انا 18 عام. كنباتوا هنا في هاد العشش، هنا فين كنباتوا مولاي، هنا فين كنعيشوا، هاد البلاصة فين كنعيشوا. ما عندنا حتى الفراش، ما عندنا. 160 عامل حنا هنا مشردين في هاد العشش هادو. ما كاين حتى واحد اللي يعاني بينا ولا شي حاجه، والو. ما عندنا حتى الفراش، ها هو شتو، ما عندنا حتى الفراش، ها الفراش ما عندنا. شتو هاد السرح علاش كنقعدوا، هاد السرح علاش كنقعدوا منا للدص. هاد الناس لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله إنا إليه راجعون. هاد الناس عداو علينا، ما بغا يخدمونا، ما بغا يعطونا القوانين ديالنا. حسب الله ونعم الوكيل. البلاصة فين كاينه ثانية الاخرى، البراكه الاخرى ثانيه، البراكه الاخرى، البلاصة الاخرى، البراكه الاخرى ما مفرشه ما والو، ما كاين لا فراش لا والو. ها هي البراكه الاخرى، ما كاين لا فراش لا والو. كاينه، شوف فيها الناس، ها هم. ها هي البراكه ما كاينه، شوف فيها الناس، ها هي ما فيها لا فراش لا والو. ها هي البراكه ما فيها لا فراش لا والو، كاينه، شوف فيها الناس هكاك بلا فراش بلا والو. هاي هذيك مازال فيها التسرح، هذه ما فيها لا تسرح لا والو. الا انا اليه راجعون. كاينه مولات 30 عام، مولات 35 عام، كاينه مولات 40 عام. ما خلينا شي اجراءات قانونيه، ولكن والو، ما استفدنا والو. ما كاين حتى استفاده، والو، تكون شي حاجة كاينه. ما كاين حتى واحد اللي بغى يتابع لينا حنايا، يقول لنا شنو هو غير المشكل ديالكم نتوما وشنو هو اسميتو ديالكم. ما كاين حتى واحد اللي يعتني بينا. كنطالبوا حنا بالقوانين ديالنا. هادشي اللي خدمنا من عام خصنا يتعوض لينا. رفع الضرر. ايه، رفع الضرر، ايه. حنا راه بوليداتنا، واللي مشينا عنده نقولوا ليه بغينا نخدموا، يقول لك عندك 56 عام، ما كاين الخدمة ديالك. كاينه هي الخدمه، يقول لك انت ما تخدمش عندنا. اش غادي نديروا حنا؟ اش غادي ناكلوا حنا؟ اش غادي نديروا؟ عندنا الوليدات وعندنا الصير وعندنا بزاف ديال المشاكل. شكون حنا اللي غادي يعطينا شي حاجة؟ هاني انا عيشت راسي ومالين الدار اللي عندي، اش غادي ياكلوا؟ اش غادي ياكلوا هاد الولاد ديالي اللي عندي انا؟ اش غادي ياكلوا؟ حنا راه هنا ما كان شي حل في اقرب وقت غادي نديروا الاضراب على الطعام، وغادي نديروا شي اجرائيات اللي ما غاديش يعرفوا بها هما. السلام عليكم. اسم ديالي مزوي السعديه، انا عامله من العاملات صوفيا سيد. انا من هاد العاملات المطرودين. انا 27 عام ديال العمل. ديال العدد ديال العاملات والعمال اللي مطرودين؟ 160 بين العاملات والعمال، 160 حنا كاملين. هذا الراجل حنا 3 سنين حنا معتصمين. دابا سيدي ها حنا كما كتشوف حنا متشردين. المعاناة الاولى اللي عندنا، حنا عندنا عامل ديال السن، حنا عندنا العامل ديال السن، surtout العيالات عندنا 50 وما فوق 50، ما يمكنش شي usine اخر يدخل. ال ferme ما قديناش عليها ولدي، ال ferme حنا كنباتو هنا. انا هاد يومين تنبات فوق هذا بودي، هذا ها فوقاش كنبات، هذا كنعس فوقه في الليل. ما عنديش المشكل، ما عنديش المشكل، دير كويشه ونتكا، ما كاينش المشكل. انا مضروره نبات مني الحجر، قبل البارح بت ليه في الارض، ما عنديش المشكل. حنا بغينا هادشي يوصل للمسؤولين، وكنطلب انا شكون اللي بغيتو بالاساس الاول، محمد السادس يشوف فينا. وين المطالب ديالك لاله؟ بغينا محمد السادس يلتفت لينا. هذا الراجل راه حقرنا، هذا الراجل راه تعدى علينا، ضيع علينا حقوقنا، ضيع علينا صحتنا. هذا الراجل تعدى علينا وتكرفس علينا، تكرفس علينا. وكاين اللي كاريه، كاين اللي عندها الوليدات، فين غتمشي هاد المراة؟